اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ تعالوا نعمل مع بعض النهاردة طريقة عمل كوفية رجالي سهلة جدا وبسيطة جدا، بغرزتين اتنين بس. مش بغير فيها، يعني هي غرزتين اتنين بس. هنشتغل على النمط بيها الصف كله. يعني انا هعمل اتنين بس غرزة في العينة كلها، نشتغل بيها الكوفية كلها. ببتدي عرض الكوفية زي ما بحب، يعني انتوا هتبتدوا العرض، انا ببدأ من العرض، مش بشتغل بالطول. هتبتدوا العرض زي ما بتحبوا. تمام. خلصت طبعا عرض الكوفية بتاعتي او العرض اللي انا محتاجاه. هبدأ اشتغل اول صف فوق، هعمل فوق كل سلسلة عمود بلفة. تمام. هشتغل فوق كل سلسلة عمود بلفة، ده اول صف معايا هيكون عبارة عن عمود. طبعا هبدأ اشتغل الصف التاني معاكم. ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل، وشايفين حرف الفي ده قدامكم اهو. بدخل في الغرزة اللي من ورا، بدخل في العمود اللي من ورا في حرف الفي، بحيث ان الحتة الباقية تبقى بارزة معايا في الصف كله من قدام، زي ما انتوا شايفين اهو لحد نهاية الصف.
طبعا خلصت الصف معاكوا اهو، عادي جدا بدخل في الغرزة اللي من ورا، شوف شكلها جميل ازاي. عادي هرتفع 3 سلاسل وهلف الشغل، اشتغل فوق كل عمود عمود عادي زي اول صف. زي ما قولتلكوا اهو بشتغل فوق كل عمود عمود. هاجي الصف اللي بعدهوله وهرتفع 3 سلاسل والف الشغل وادخل في العمود التاني بتاع حرف الفي زي ما وريتكوا، وهيبقى ده التسلسل بتاع الشغل بتاعي لحد نهاية لحد نهاية الكوفية. طبعا زي ما اتفقت معاكوا اهو بشتغل صف فيه بروز وصف التاني عادي. ده هيكون التسلسل بتاع الكوفية بتاعتي كلها لحد ما اخلصها. انا طبعا وريتكوا عينة منها او وريتكوا جزء منها، مش كل الكوفية دي. طبعا احنا بنوصل للطول اللي انتوا محتاجينه والطول اللي تحبوه. طبعا انا بحب ابتديها بالعرض، مش بحب ابتديها بالطول. تمام زي ما انتوا شايفين غرزة سهلة جدا جدا وبسيطة واي حد يقدر يعملها، لسه مبتدئ في فن الكروشيه يقدر يعملها بطريقة سهلة جدا وبسيطة جدا ومش معقدة. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وانكم تشتركوا في القناة ومنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصل كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.